Donc قلت خليني اليوم باش نعمل الشكشوكه ونودكم بال recette هذيا، ومعاهم les toasts اللي هما فيهم جبن وفيهم معدنوس والكل. Donc plat équilibré يصلح ال anti-grippe والا مش anti-grippe. على ذاك باش نخليكم مع les ingrédients ونبداو tout de suite في ال recette. هوني باش نستحقوا كعبتين طماطم مرحيين فرشكين. هنايا عندنا ال râpé نتاع Président، اخترت ال râpé هذا fondant، معاهم 3 كعبات عظم، شوية زيت زيتونه، بصلك الربعي هذاك مقصوص جويد، برشا ثوم، ومعاهم غرفة كبيرة طماطم معجونه، شوية تابل وكرويه، و bien sûr هريسه عربي، و de préférence تكون موزوزه. حسيلو المرة هذه النفسية محتاجه شكشوكه anti-grippe، فيها برشا ثوم، فيها برشا بصل، على خاطر كلي هكا بديت باش نشربها كيما نقولوا. Donc باش نعمل، بديت باش نهيئ روحي، واحسن حاجة راهو احسن حاجة هي الحاجات naturelles، وعندنا برشا des remèdes نتاع مماتي وكل شيء اللي بالحق efficaces على الاخر. كيما كي يوجعوك قريجمك يقول لك لازمك هكا ضربه زيت وقارص الصباح ولا زيت وعسل. Donc فما هذه مماتي قبل كنت تعملها، والحقيقة très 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 efficace، وتجي تزيد تحط فيها العظم العربي والكل وتقول لي كول، وبالحق معناتها بالرسمي très efficace. اول حاجة باش نعملوها باش نحطوا شوية زيت زيتونه، باش نحطوا معاها الهريسه العربي، برشا هريسه راهو تجي موزوزه بالكدا بالكدا، ومعاها شوية طماطم معجونه، ومعاها شوية تابل وكرويه. قلت لكم انا ال énergie اليوم ما فماش برشا. باهي قبلها باش نحطوا ساعة باش نقليو البصل اك الربع، عرفتوها برشا بصل، لازم برشا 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 بصل. باش نحطوا معاها زاده برشا ثوم. هذوما الكل باش نقليوهم، ومن بعد باش نحطوا لهم طماطم معجونه. مشيت ال énergie. اكل البصل نتاعنا تذبل بالكدا بالكدا، والريحه فاوحه الحقيقة. En plus تدفي هذيا في الشتاء. باش نزيدوها مغرفه الطماطم معجونه وفيها التابل والكرويه. ونزيدوها الطماطم الفرشكه. باش نحطوا شوية ملح وشوية فلفل اكحل، باش نغطي عليها شوية وتطيب. نستحقوا خبزه بايته، هوني باش نستحقوا Président spécial gratin، شوية جديدة، برشا ثوم، ومعاهم معدنوس. يلا هوني باش نذوب شوية جديدة. Voilà هاني جاية نحطها في ال micro-ondes ونجي. الشكشوكه ريحتها فاوحه، donc احنا هوني راهو عملناها كذابه ما فيها حتى شيء، اما انتم تنجموا كان عندكم قديد، كان عندكم مرقاز شايح، زاده تجي بنينه على الاخر وتفوح على الاخر على الاخر. باهي هنايا انا ذوبتك الجديدة نتاعي، باش نقصك الخبز، باش نعمل des toasts. انا هذم راني مغرومه بيهم. ناخذ الخبز البيت اللي عندي ونحط نعملهم هكا. يلا حضرت البلاتو نتاعي، عندي فازة نعملها ديما، شفت ال papier cuisson نحط تحته هكا شوية matière grasse هكا وكل، باش يشد لي ويكبش وما عادش يولي يبدا هكا مرولي والكل. Donc هذا جو باهي. OK اي هوني عندي باش نحط المعدنوس، باش نحط الثوم، 7 ثوم، شيخه ثوم، خلطهم هذوما الكل مع بعضهم. نجي هنايا نحط هكا الوحود نتاعي. هذايا راهو معناتها وريتلكم ظهر لي قبل، معناها بالرسمي تجي مع les soupes، تجي مع حاجة هكا في ال four، معناتها كيما اللازانيا والكل زاده هايلة. تجي مع شنو اخر، كان مثلا باش تعمل légumes sautés والكل. معناتها يعطي تقرميشه وهايل، وتجي حتى مع ال salade César مثلا كان تحبوا هكا des croûtons والكل، توليو تقصوهم هكا جويدين، تعملوا الخلطة السحريه هذيا ومن بعد تحطوهم في ال four. بالرسمي بنينه بنينه على الاخر. voilà يقعدوا هكا القعامر قولينا نحطوهم هكا كيف كيف وما نطيشوا شيء. des recettes هذوما anti-gaspillage. ريحه الشكشوكه بنينه، البصل والثوم هايلة. توا نبداو هكا الكعبات نتاعنا هكا نجمو ناخذوهم ونبداو نحطو هكا الخليط نتاعنا. كي تختاروا الخبز كان عندكم خبز بيت بانيت ولا باجيت ولا ويه، sinon كان les pains de campagne والكل زاد ينجحوا على الاخر، حتى ال pain de mie. اما ال pain de campagne اللي اي خبز فيه برشا فراغات من داخل ولا ال complet ولا كلي بالنخاله. وهذايا زاد حتى كي تحبوا مثلا تعملوا salade فيها موتزاريلا والكل، roquette، يمشيو برشا مع les soupes ومع les salades وحاجات كيف من هكا. شكشوكه انا نحبها هكا شكشوكه، ونحب التقرميشه نتاع الخبز كي يبدا هكا في ال four. يلا هذوما باش نحطوهم في ال four فيسع فيسع ياخذوا كال dorure وكل ونحيوهم. هاي à toute الشكشوكه حضرت بقت. باش ناخذ توا العظيمات نتاعي نجي ونفقص، خلي لهم ديما بلاصة هكايا. voilà باش نحط 3 كعبات. نعملو حفرات. نقطة ملح ونقطة فلفل أكحل، نغطيو عليهم هكا باش يسع فيسع يطيبوا، نحبهم مروبين. كان عندكم عظم عربي والكل خير وخيرين. هوني les toasts نتاعي خرجوا شطر طياب باش نحط لهم الكراتان هذايا ال fromage râpé نتاع Président. donc نجي ونحطهم باش نرجعهم لل four. واحدة نتاعي طابت امورها يقلى. ملا شكشوكه مدام شكشوكه هايلة هايلة هايلة. هاي نعطيوهم ضربه صغيرة في ال four مرة اخرى، ضربه سخانه، نعملو dégustation. يلا في الاخر بالكل نعملو هكايا شوية بصل، خليته قبيلة كي قصيت البصل الاخر. هنايا باش نحطو هكايا شوية هذا، باش نحطو شوية fromage râpé. ونطفي عليها شوية باش ترجع عليها السخانه نتاعها ويذوب ال fondant هذاك le râpé. وكهو نجيبو ك les toasts من الواحد من ال four و recette نا كملت. شو انا سبقتكم وبديت نذوق، مش نذوق بديت ناكل خاطر ياسر بنينه. en plus حطيت فيها الفروماج يا اخي ولا كلي تجبد وكل شيء، الحقيقة بنه عالمية. لا يزي anti-grippe ويزيد ياسر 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 فيها وبنينه لذيذة خالص. حسيلو بنه عالمية، فيها كالتوزويزه، فيها الفروماج، فيها العظم، بالحق معناتها un plat équilibré ينجم يكون anti-grippe والا مش anti-grippe. كان حرت وتلوج على دباره خفلف ننصحكم بال recette هذيا. انا تشوفوني في حلقة اخرى salé ولا sucré، هاني مازلت نخمم. وانتم كالعادة كان فاتتكم الحلقة باش تلقاوها على يوتيوب تميشه ولا نسمه cuisine، وكان جربتوا la recette وين تبعثولي على انستغرام ولا فيسبوك تنويشه. نبوسكم برشا، à la prochaine.